بونجور ومرحبا بكم في لاشين. في الفيديو ديال اليوم غادي نوريكم اون ابليكاسيون اللي جد مفيده باش تساعدكم في التنظيم ديال الوقت ديالكم والتنظيم ديال لي بروجي ديالكم، سواء دي بروجي بروفيسيونيل ولا دي بروجي بيرسونيل. الحاجه اللي مزيانه هو ان هاد الابليكاسيون مجانيه وجد سهله في الاستعمال، وتقدروا تستعملوها يا اما في الديسكتوب ديالكم يا اما في الموبيل. في هاد الفيديو بالتحديد غادي نركزوا على طريقه استعمال هاد الابليكاسيون في البيسي ديالكم. دونك اول حاجه غادي نديرو هنا، غادي نمشيو لاب دوت asana.com. asana هي السميه ديال هاد لابليكاسيون. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا انا ديجا عندي ان كونت كريي، مي لتحت غادي تشوفوا don't have an account sign up. دونك كليكيو sign up وغادي يسولونا ابري على الايميل ديالنا ولا الايميل ديال الكومباني ديالنا. دونك انا غادي ناسيي بالايميل ديالي اي اون كليك try for free. Donc par la suite غادي يطلبوا منكم تفيريفيو لو كونت ديالكم، اي اون فوا فيريفيي غادي توصلوا لهاد لا باج ويلكم تو اسانا، وغادي يسولوكم دي كيسيون باش يعاونوكم تكريو ان بروجي باغ ديفو. باغ اكزومبل شنو هو الاسم الكامل ديالكم، شنو هو لو تيب دو بروجي ديالكم. باغ اكزومبل هنايا جي شوازي جنرال بروجيكت مانجمنت، وغيسولوكم دوطخ كيسيون باش يعاونوكم تكريو واحد لو بروجي par défaut. Donc c'est pas la peine انكم تجاوبوا على هاد لي كيسيون كاملين. ملي غتسالوا هاد لي زيتاب غادي توصلوا لهاد لاباج هنايا اللي غيطلبوا منكم payment detail، وما كاينلاش انكم تستعملوا كريديت كارد ولا والو. غادي تمشوا ديريكتومون وتكليكيو على continue with our limited version، وهذه مجانيه ما غتحتاجوا تخلصوا حتى حاجه. دونك كيف ما كتشوفوا لابليكاسيون باغ ديفو غادي تكريي لينا ان بروجي. دونك اول حاجه بغيت نوريكم هنايا هي كيفاش نبدلوا اللغه ديالنا. الا كنتو ماشي كونفورطابل تخدموا اون انجلي عندكم اون اوبسيون تبدلوا لا لونغ. كيفاش غادي نديروها؟ تو دابور غادي نمشيو لهاد الدواره الصغيره هنايا اللي غتكون فيها الاسم ديالكم، غنكليكيو تما وغادي نمشيو لماي بروفايل سيتينغز. اون فوا غادي تمشيو ماي بروفايل سيتينغز كيف ما كتشوفوا هنايا في لو بروفيل ديالكم تقدروا تدخلوا دي ديتاي، باغ اكزومبل الديبارتمون ديالكم ولا ليكيب ديالكم، شنو هو لو رول ديالكم، ديروا اون فوتو الى اخره. دونك باش نبدلوا لا لونغ غادي نمشيو ديريكتومون لديسبلاي، و كون فو فويي هادو هما لي زوبسيون اللي عندنا. الا بغيتو تبدلو en فرونسي راه كاين الفرونسي تما. Et voilà, reload to apply changes. Une fois qu'elle dit reload to apply changes, كتولي langue par défaut هي français. انا بالنسبه ليا غادي نخليها en anglais. دونك فوالا كلشي هنايا تبدل لينا en français، في بلاصتهم ولات accueil message boîte de réception etc. دونك غادي نرجع انا البارامتر ديالي en anglais. recharger pour appliquer et voilà. دونك كيف ما قلت لكم هاد اسانا تقدروا تستعملوها باش تورغانيزيو لي بروجي ديالكم، سواء كانوا بيرسونيل ولا بروفيسيونيل، وغادي نعطيكم دي زيكزامبل باغ لا سويت كيفاش كنستعملها انا بيرسونيلمون. دونك اول حاجه غادي نديرو هي غادي نمشيو هنا نكليكيو نيو بروجيكت. اون فوا غادي تمشي نيو بروجيكت غادي يعطوك دي زوبسيون ديال templates ولا دي موديل à suivre. باغ اكزومبل هذا cross functional project plan, team brainstorming, one-on-one meeting الى اخره. وفوالا كاينين دي موديل اللي تختاروا منهم. حنا غادي نخلو هادشي very easy very simple، on va pas compliquer les choses. غادي نمشيو ديريكتومون نديرو blank project. حاجه اخرى للناس اللي باغيين يتعمقوا في الاستعمال ديال اسانا ونقولوا باغ اكزومبل بغاو يستعملوها في بروفيسيونيلمون ويستعملوها مع لي زيكيب ديالهم في الشركات اللي خدامين فيهم، تقد تمشي هنا اسانا بيسكس ترينين وكيعطوك ترينين ديتايي ديال كيفاش نستعملوا اسانا. دونك انا غادي نمشي ديريكتومون هنا وندير بلانك بروجيكت. فوالا اون فوا غادي نمشي لبلانك بروجيكت غادي يسولني شنو هو لو بروجي ديالي باغ اكزومبل. المهم انا غادي نمشي بهاد ليدي ديال باغ اكزومبل كريي اون شين سور يوتيوب. كرييت بروجي غادي نسميه create a YouTube channel. وكيف ما قلت لكم راه تقدروا تستعملوها فريمون في اي بروجي. والحاجه اللي زوينه بزاف في هاد لابليكاسيون اسانا سي كو اون فوا كتخدم بهاد لا فيرسيون ديسكتوب وكتيليشارجي لابليكاسيون بار موبيل تقدر تستعملها حتى في الموبيل ديالك ايزيلي. دونك هنا عندنا
الفيو كيفاش بغينا هاد لو بروجي ديالنا يبان، واش ليست ولا بورد ولا كالندر. انا كنصحكم انكم ديروا بورد. والبرايفسي واش بغيتو هاد البروجي يكون بابليك الورك سبيس ديالك ولا يكون بريفي. بور لو مومون نخلوه بابليك تو ماي ورك سبيس حيتاش بغيت نوريكم باغ لا سويت كيفاش vous pouvez partager هاد البروجي مع d'autres personnes ولا ajouter دي جون من ليكيب ديالكم تاجوتوهم البروجي. دونك فوالا عندنا سميه ديال البروجي بورد بابليك تو ماي ورك سبيس ونمشي كريي مون بروجي. فوالا اون فوا كتكريي البروجي ديالك ها كيفاش كيتكريا باغ ديفو. كيكون عندنا ليست فيو، كيكون عندنا بورد فيو، كيكون تايم لاين، كالندر، بروغريس، فورمز. حنا علاش غادي نركزوا؟ انا بيرسونيلمون جو تروف اللي غادي يفيدنا في هادشي هي البورد والكالندر وبارفو هاد لا ليست. حتى هاد لا ليست بعض المرات مفيده. دونك جينيرالمون غادي نركزوا على هاد لي سيكسيون هنايا سيكشنز هنا. دونك غادي نركزوا خصيصا على ليست بورد وكالندر. دونك غنرجع للبورد ديالي كيف ما كتشوفوا هنا. حنا غناخذوا هاد ليكزامبل ديال create يوتيوب channel. اسانا كريات لي هنايا ثلاثه لي كولوم to do in progress و done. دونك وانتوما تقدروا تموديفيو هاد لي ليست ولا هاد لي كولوم كيما بغيتو. you can add a column تايبي الحاجه اللي غتناسبك نتايا. مي بور لانستون غنشوفوا غير to do in progress و done. دونك اول حاجه pour créer une chaîne sur YouTube كاين بزاف لي تاسك ولا بزاف لي طاش اللي خاص نديروهم. دونك اون فا ليستي باغ اكزومبل اول تاسك نقولوا باغ اكزومبل اول حاجه اون فا شوازير السميه ديال هاد لا شين في يوتيوب. choose a name for the channel. فوالا هنا جي كريي اون تاش. لا تاش الثانيه نقولوا create a logo for the channel. On va créer un logo لهاد la chaîne. Une autre tâche par exemple وكنكليكيو هاد البلاس ساين ونقولوا par exemple لا تاش الاخرى عندنا هي link social media accounts to my channel. Create a channel description or introduction. اي بيان سور نتوما على حسب لو بروجي اللي خدامين عليه غتشوفوا لي طاش اللي خاصكم تخدموا عليهم باش يعاونوكم تحققوا هذاك لوبجيكتيف ديالكم ولا هذاك لو بروجي ديالكم. نزيد اون اوتر طاش ونحبسوا. اون اوتر طاش باغ اكزومبل create an introduction video. فوالا هنا جي كريي 5 لي طاش هنايا اللي غادي يساعدوني باش نبدا في لو بروجي ديالي اللي هو create يوتيوب channel. دونك اول حاجه بغيت نوريكم هنايا بلاتي نصحوا هذه introduction. فوالا هاهما عندي لي طاش هنايا. اول حاجه اللي بغيت نوريكم هو كومون بارطاجي هاد لو بروجي مع دوطخ بيرسون. سي باغ اكزومبل انت خدام على شي مشروع صغير ومعاك دو بيرسون في ليكيب ديالك وبغيتيهم حتى هما يكون عندهم واحد الفيزيبيليتي ويشوفوا انت علاش خدام ويشوفوا لي طاش اللي خاصهم يخدموا عليهم باغ اكزومبل. دونك غادي تمشي اول حاجه غنمشيو لشير ولا بارطاجي. tu كليك بارطاجي وكيقول لك invite team members add project members by name or email. دونك tout simplement غادي نجيو هنا لهاد لو شون et on va taper الايميل ادريس par exemple habiba@gmail.com. et voilà كتطلع لك invite حبيبه كلفي via email. داكور send. دونك هاد لا بيرسون غادي تمشي ليها واحد الايميل غادي يوصلهم واحد الايميل يقول لهم فوالا راه هاد لا بيرسون فوز انفيت للبروجيكت ديالهم اي غادي يقدروا يدخلوا للبروجي ديالك. هذه اول حاجه. دونك انا جي كريي دي تاش. اول حاجه بغيت ندير باغ اكزومبل غناخذوا هاد لا تاش الاولى create an introduction video. كون فو فويي هنا كاين هاد لو شون هنا كيقول لك اسايني شكون هي هاد لا بيرسون اللي غتخدم على هاد لا تاش. باغ اكزومبل انا عارفه بلي في ليكيب ديالي عندي حبيبه كلفي هي اللي غتخدم على هاد لا تاش. وامتى بغيت هاد لاطاش تكمل شنو هو الديو ديت لهاد لاطاش ديالي. الوغ بغيت حبيبه تكمل لي هاد لاطاش في ميد ابريل لو 15 افريل بغيت هاد لاطاش تكون كملات.
هنا كاين لو بروجي وكاينه ديسكريبسيون. هاد ديسكريبسيون باش كتنفعك الا كنتي خدام في البروجي ديالك وانت اون سول بيرسون في لو بروجي، نفعك باش تعرف اكزاكتومون لي ديتاي. باغ اكزومبل هنا غادي نكتب create an introduction video يكون فيه 15 minutes and talk about x y z، وكنعطي دي ديتاي هنا باش نعرف سي كوا هاد لاطاش. فوالا. الحاجه الاخرى اللي مفيده هما لي سو تاش ولا سب تاسكس. سب تاسكس كيعاونوك باش انك تفرق الخدمه ديالك وتعرف لي ديتاي باش توصل لهاد لوبجيكتيف ديالك. باسكو لوبجيكتيف ديالي هنايا ولا لاطاش ديالي هي انني نكريي واحد الفيديو انتروداكشن اللي كنعرف بها بلاشين ديالي ولا كنعرف بها بالاسم ديالي. دونك شنو هما لي سو تاش باغ اكزومبل نقدر ناجوتي هنايا؟ اول سو تاش هنا باغ اكزومبل هي brainstorm and write a script. دونك اول تاش هي انني نكتب واحد سكريبت ونفكر شنو هما لي زيدي اللي بغيت نهضر عليهم في هاد لا فيديو انتروداكشن. دونك هذه اول سوتاش. السوتاش الثانيه ديالي باغ اكزومبل هي فيلم دو فيديو. غادي نجلس غنجبد الكاميرا اي جو كومونس ا فيلمي. ولا troisième sous-tâche هي edit de vidéo غادي ندير montage etc. quatrième sous-tâche create subtitles, schedule the video and publish, work on SEO الى اخره. دونك لوبجيكتيف ديالي هو انني لاطاش الكبيره ديالي عارفه اكزاكتومون شنو هما لي ديتاي ديالها. اي فوالا. عندي مثلا فاطمه خدامه معايا في ليكيب ديالي، هي اللي غادي تكتب لينا السكريبت ديال هاد لا فيديو. فوالا ان اسايني لفاطمه. عندنا باغ اكزومبل محمد هو اللي غادي يدير لينا المونتاج. فوالا غادي ناساينيو لاطاش لمحمد. المهم انا كندير هنا غير الايميل ديالي مي غير باش تفهموا الكونسيبت. شكون اللي غادي يفيلمي لنا الفيديو؟ غادي تفيلمي لنا عزيزه. فوالا عزيزه. دونك كنعرفوا اكزاكتومون كل بيرسون في ليكيب ديالنا علاش غادي تخدم، وغنعطوا لي دات. امتى بغيت فاطمه تكمل لي السكريبت ديالها؟ بغيت تكمل لي السكريبت ديالها لو 27 tomorrow، غدا خاصها تكمل لي السكريبت. امتى بغيت نفيلمي هاد لا فيديو؟ الفيديو غادي نفيلميها نهار الاثنين. امتى غادي ندير الاديتين؟ غادي نديرو نهار الثلاث. امتى غادي نكمل هاد الفيديو ان بابليشي؟ غادي نبابليشيه لو 15. هذا باغ اكزومبل غادي نديرو لو 8. فوالا. وكنعطي دي دات شنو بغيت اكزاكتومون وامتى بغيت اكزاكتومون هاد الخدمه تكون سالات. دونك فوالا. اي كوم فو فويي ملي كنرجع لاطاش ديالي هنايا كتشوفوا بالله هنا شكون هي لا بيرسون اللي خدامه على لاطاش غروسو مودو ماشي لي ديتاي ديال التاسك. امتى هاد لاطاش خاصها تسالي في لو 15 افريل. اي شحال فيها من سب تاسك ولا سو تاش تحت منها 6 لي سو تاش. فوالا. وهذا الشيء كله دابا بور لانستون كاين اندر تو دو. اون فوا اون فا كومونسي لو طرافاي على هاد لاطاش الاولى غادي تكليكيو بحال هكا ونجرها اليمين ان بروغريس. create a channel description intro. بديت الخدمه نجرها هنايا. كملت هاد لاطاش وساليت كلشي غادي نجي لهنا ونرجعها لدون. وكاين حتى واحد لو شون هنايا الا بان لكم الفوق سميتو مارك كومبليت. اون فوا نكمل كاع لي سوطاج ديالي غنجي هنا ونكليكي مارك كومبليت. ملي كندير مارك كومبليت كتولي كومبليتد وكتبان ليا هنايا واحد تشيك بوكس اللي في لو فير وكنعرف بلا هذيك لاطاش كملات وكتولي غراي. فوالا. هذا ان اكزامبل. غادي نحاول نعطي لكل لاطاش اون دات باش يبانوا ليا في الكالندري. باغ اكزامبل هذه غادي نعطوها لو 25 نو ماشي البارح نديرو لو 31. هذه باغ اكزامبل هذه باغ اكزامبل غادي نعطوها لو 1. هذه باغ اكزامبل غادي نعطوها لو 7. هذه باغ اكزامبل غادي نعطوها لو 11. فوالا. اون فوا كنعطي دي دات لكل تاش كنمشي للكالندري وكيبدا يبان ليا في الكالندري ديالي اش من نهار وشنو هما لي طاش اللي فيه. دونك دوينا على الكالندري، دوينا على البورد. دابا ندوزو نشوفو الليست. بيرسونيلمون ما كنستعملش هاد لي ليست بزاف
مي بارفوا يقدروا يكونوا مفيدين. باغ اكزومبل هاد الفيلد هنايا فيه all tasks. الا بغيت نشوف لي تاسكس اللي باقي ما سالاو incomplete tasks كنمشي ل incomplete وكاين ليستيو ليا كاع لي طاش اللي باقي ما سالاوش. الا بغيت باغ اكزومبل نشوف لي طاش اللي كملوا all completed tasks كاع لي طاش اللي كملناهم فوالا عطاونا اون سول طاش اللي كملناها. الا بغيت نشوف باغ اكزومبل لي طاش اللي كملتهم اليوم فوالا هذه كملناها اليوم هي طالعه لينا هنا. لي طاش اللي كملتهم البارح ولا لي طاش اللي كملتهم اون سيمين. دونك فوالا دونك هذه حاجه. كاين لوطخ فيلد هنا filter. vous pouvez voir seulement les tasks اللي خدامين عليهم نتوما just my tasks ولا لي تاسك اللي خدام عليهم هاد لا بيرسون فوالا لي تاسك اللي خدام عليهم لوطخ بيرسون فوالا. دونك هادشي اللي كاين سي تري تري فاسيل ا اوتيليزي. وكيف ما قلت لكم هاد الفيو ولا هادشي اللي كتشوفوه هنايا سور لابليكاسيون في الديسكتوب ديالكم اون فوا فو تيليشارجي لابليكاسيون التليفون غادي تقدروا تشوفوا لا ميم شوز. الا عندكم دي كيستيون خلوهم ليا في كومونتير وغادي نجاوب عليهم كاملين. دابا غادي ندوز باش نعطيكم دي زيكزامبل ولا نوريكم دي زيكزامبل كيفاش كنستعمل انا اسانا في لي بروجي personnel ديالي. في لي بروجي بروفيسيونيل كنستعملوا دي زوتي ولا دي ابليكاسيون كي سون بلوز افونسي. مي في لي بروجي بيرسونيل و vu que هاد لابليكاسيون مجانيه كنستعملها بكثره وعاونتني بشكل كبير باش انني ننظم الحياه ديالي وننظم لي بروجي ديالي. دونك فوالا غادي نستعمل واحد لو كونت ديالي اللي كنستعمل فيه اسانا بكثره. دونك البعض منكم كيعرفوا اني عندي une autre chaîne sur YouTube اللي سميتها Trekking Pals. كنهضر فيها على تو سكي هايكين باكباكين روندوني وكنكريي دي فيديو كل نهار ثلاث. دونك كل نهار ثلاث كيكون عندي فيديو جديد في لاشين. والطريقه باش كان اورغانيزي ولا كننظم هاد الخدمه ديالي كامله باش ديما نهار ثلاث نكون موجده اون فيديو هي باستعمال اسانا. وهذا هو ليكزامبل اللي غنعطيكم دابا. غادي نوريكم ان اكزامبل كيفاش كنستعمل اسانا. كيف ما هضرنا قبل على البورد فوالا كيفاش انا خدامه بالبورد ديالي. في بلاصه ما عندي تو دو ان بروغريس دان جي شوازي انني نبدل شويه. اول حاجه عندي هنا هي كونتنت ايدياز. هنا كاع لي زيدي ديال لي فيديو اللي غادي نصاوبهم باغ لا سويت. فيما كتجيني شي ايدي اول حاجه كندير الا كانت عندي التليفون كنحط هاد الكونتنت ايديا كندير بلاس وكنكتب ليدي ديالي باغ اكزومبل توب 5 هايكين موفيز ورك اون اوبنينغ سيكونس الى اخره. دونك هاد البارتي مخصصه لكاع لي زيدي ديال الكونتوني جديد. باغ لا سويت حطيت هنا بكل شهر حطيت ديسمبر جانفي فيفري الى اخره باش نعرف اكزاكتومون شحال من فيديو خاصني نوجدها لكل شهر. الا قلت بلا فوالا كل نهار ثلاث غادي يخصني فيديو دونك كل شهر غيخصني تقريبا 4 حتى 5 لي فيديو. دونك كان ليستي لي سوجي اللي بغيت نهضر فيهم كل شهر وتنختار من هاد الكونتنت ايديا et voilà كان ديبلاسي لديسمبر. جو في لا ميم شوز بور جانفي فيفري مارس افريل ماي etc. et comme vous voyez هنايا la même chose اللي شرحت لكم كنكريي دي تاش وكل تاش كيكون عندها دي سو تاش. باغ اكزومبل ناخذوا هاد best hiking channels on YouTube 5 favorites. comme vous voyez هي ديجا فيها واحد تشيك بوكس بالفير كتعني بانني كملت هاد لا تاش في لو 31 ديسمبر. الا شفنا هاد لا تاش باغ اكزومبل كتشوفوا هنا بلا فوالا assign to tracking paths لا دات ديسمبر لو 31 وهنا حاطه اون ديسكريبسيون باش نعرف اكزاكتومون علاش غادي نهضر. اي لي سوتاج ديالي رايت سكريبت فيلم فيديو اديت سيو كرييت ثامبنيل سكيدجول فيديو الى اخره. اي لا ميم شوز هنايا الا جينا باغ اكزومبل شفنا هاد هايكين ذا انكا تريل ابيسود 1 لا ميم شوز هنايا كاينه عندي لي سوتاج ديالي عندي لا دات ديالي وعارفه اكزاكتومون علاش كنهضر. كاينه امكانيه الا كنتو مثلا اون ايكيب لي اكثر من اون سول بيرسون
هنا عندك هاد لو شون ask a question or post an update. الا عندك دي كيسيون ليكيب ديالك تقدر طابيها هنايا et tu poses la question. انا في بلاصه ما استعملتها من اجل انني نبوزي لا كيسيون، حطيت هنايا اون ديسكريبسيون فوالا باش نعرف لا فيديو علاش غادي تهضر. اي فوالا. الحاجه الاخرى الا تعطلتو في شي طاش باغ اكزومبل كتولي لا كولور ديالها روج. دونك كوم فو فويي هنا في مارس اي افريل عندي هاد لي دات، دونك تعطلت في هاد لي طاش ديالي. هنا عندي ديسمبر لو 31 لو 23 مارس الى اخره. دونك فوالا ها كيفاش كنقسم انا الخدمه ديالي اون سكي كونسيرن هاد لاشين. ومني كنمشي للكالندريي الا مشيت باغ اكزومبل الشهور القدام كيبان ليا اكزاكتومون كل نهار وشنو هما لي طاش ديالو فوالا بطريقه اللي منظمه وسهله وكتعرف اكزاكتومون الخدمه اللي عندك. وكيف ما هضرنا على لي ليست فوالا لا ليست كتبين لينا كاع لي طاش اللي كاينين و vous pouvez filtrer وتقولوا بغيت نشوف لي طاش اللي مازال ما كملوش incomplete tasks كيعطوك ليست ديال لي طاش اللي مازال ما كملتيش. تشوف باغ فيلتر باغ اكزومبل just my task بغيت نشوف لي طاش ديالي انا يعني ما سوقي حتى واحد اخر اي فوالا. وهكا ببساطه كنستعملوا هاد اسانا اللي فريمون كتنظم لكم الحياه ديالكم بواحد الطريقه اللي انكرويابل. ان اوتر اكزومبل اللي نعطيه لكم هو هوم فورنيشينغ. دونك هوم فورنيشين بديت كنفكر انني غادي نفرش الدار باغ اكزومبل، وباش الواحد يفرش الدار كاينه بزاف ديال الخدمه بزاف ديال لورغانيزاسيون. دونك شنو درت هنايا قسمت هاد لي كولون هنايا باش نحط فيهم كل بلاصه في الدار. سمارت هوم قسمت الكيتشن شنو بغيت ندير في الكيتشن، البادروم، الداينين روم، لي فوتو، المكتب والكراج، وكنكتب اكزاكتومون شنو هما لي طاش اللي خاصين. كون فو فويي هنايا داينين روم حطيت اون طاش باش نشري باغ اكزومبل دينر تيبل، الزربيه، لي شيز باغ اكزومبل. هنا في الاوفيس بيرتشيس مونيتور ستاند، سيت اب ان هوم فيلمين. هنايا لي فوتو بغيت نعلق هاد لي فوتو في الحيط. الكيتشن كنقول فوالا الكيتشن خاصها الكراسه، البادروم خاصني الباد تيبل، سمارت هوم خاصها هادي. وكان اورغانيزي لي طاش ديالي. ولا كنتو باغ اكزومبل فوزيت ان كوبل ولا اون فامي كتخدم على ان بروجي، كل بيرسون وغادي تخدم على اون طاش سبيسيفيك. جيسبر انكم استفدتوا من لا فيديو ديال اليوم. ولا عندكم دي كيسيون خلوهم لي في ان كومونتير اي باغ لا سويت في اون اوتر فيديو غادي نوريكم كومون تيليشارجي لابليكاسيون في التليفون ديالكم وكيفاش تستعملوها في التليفون ديالكم. تهلاو في ريوسكم ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديده. سلام.